صفوا هنا سطرين. يلا صور يلا. الحين صوروا انت الهجه ولا تقدر يشوفون. يلا هيا. وين صف السيارة؟ ملاش خذها بالمره. خذها قول الجنيه ولك قولها بسرعه من غير تخمه. يا شاطر ولد تعال كفايه. العافية يا أمان. هو نايم. قدم مالك. زلمة طيب إبراهيم. ابراهيم الله يرضى عليك. انا بروح في النص. والله بعد الظهر إذا ياخذ قبل العصر بعد العصر ياخذ الظهر بنص ساعة وإذا ياخذ قبل العصر بعد العصر خليته ما بعرف إذا حتى قال لي أخذوا زائد بعرف. عملنا هذيك طيب يا ابراهيم ايش رايك اوصلها يا ابراهيم انا؟ طب
والله بابا بس احمل الفاعل حتى نكملها. اهدوا يا جماعه. ولا انا حسيت كمان يا ياسين. شكرا مؤسسة الصافي. شكرا مؤسسة الصافي. شكرا مؤسسة الصافي.